في معلومة أبي أضيفها صراحة. الغسالة مفيدة لربات البيوت، أو الناس اللي عايشين لحالهم. طيب ربات البيوت إيش يعني؟ ترمي الملابس وخلاص تروح، بعد 3 ساعات تجي تستلمها مثل ما يقولون مكوية جاهزة. العزاب كذلك، وبنفس الوقت تعود الأولاد أنهم يكونون يعتمدون على أنفسهم. يعني خلاص ما أحد يغسل لك، ما أحد يكوي لك، أنت اللي تغسل نفسك. ارمي ملابسك بالغسالة وهي تقوم بالشغل كامل من غسيل إلى كوي. فهذه معلومة من الأشياء اللي تستفيد منها، غير توفير مساحة للشرب، غير توفير مساحة يعني بالبيت. بصراحة أنا مو معجبني مكانها هنا بدورة المياه، راح أغير مكانها، راح أحطها بالمطبخ. راح أحطها بالمطبخ مع غسالة الصحون. فحلول جدا ممتازة، راح تسهل الحياة بشكل عام. راجع الغسالة الدايو الفل أوتوماتيك 100%، ريحتني كثير وحلت لي أمور كثير. هالغسالة فيها ميزة الدولاب، وفيها ميزة الحديد. طبعا مميزاتها كلها هنا. طبعا ميزة التجفيف والغسيل 100%. إيش يصير؟ تطلع ملابسك تلبسها على طول، ولا تطلعها وعلى طول توديها للدولاب، حتى بدون كوي كذلك. وهذا شكل الغسالة. طبعا كثير من أصدقائي سألني عنها واشتروا مثلها، لأنها حلت لنا مشكلة كبيرة. تحط الملابس وتجففها، وفيها ميزة التجفيف 100%، وفيها ميزة الدولاب اللي تطلع الملابس تحطها بالدولاب، وفيها ميزة الكوي. طبعا يطلع لك حار جدا وانت تصفطه وكأنه يكون مكوي. فخلونا نسوي لكم مراجعة وتشغيل لها. وهذه لوحة التحكم، بهذه الطريقة تشغلها. وهذا شكلها من داخل. بس اللي ياخذ الغسالة لازم يكون مهتم فيها، يعني كل بعد 3 غسلات أو 4 يسوي لها تنظيف الحوض، اللي هو هذا. في ميزة اسمها تنظيف الحوض موجودة هنا بهذه الإعدادات. تلقونها يا هنا يا هنا، تنظيف الحوض، فتنظفه. وفي حاجة من هنا تفكها بعد، تفك هذه وتنظف الشخار حقه. عشان ايش؟ ما يطلع لك بالغسالة روائح. خصوصا اللي يسألوني ايش تحتاج من وصلات قبل لا نبدأ. ما تحتاج ولا شيء، بس لي واحد وهي تسخن وتبرد على راحتها، ولي التصريف. يعني بس ليين، واحد للتصريف، واحد للمويه. طبعا هو يبرد ويسخن. وهذا اللي تحط فيها التايد، وهنيه المنعم حق الأقمشة أو المعطر. يعني فيه تكون فيها 3 شطفات. هذا الدوران أو الشطفة الأولى، الثانية والثالثة. أوكي، خلونا نحط تايد. أنا ما أحط واجد، شوي خفيف يعني زي كذا، لأن الغسالة هذه نفسها اقتصادية. إيش نسوي الحين؟ سكر. وهذا رقم الموديل عشان اللي يبغوا يعرفون. إيش نسوي الحين؟ نحط على كلمة الذاكرة اللي هو البرامج اللي أنت تبرمجها. طيب الحين هنا أنا حاط الحديد. إيش معناه؟ يعني خلاص كوي. بس خلونا نغير. وهنا جدا يعني يكون خلاص جاف مرة. بس في بعض الأقمشة يعني ما تضبط لها، بس الأغلب يضبط. شايفين؟ أنا أفضل الحديد. آخر مرة استخدمته الحديد. هذا البرنامج حقي، وخليني أحط برنامج الغسيل بعد.
نوع الملابس هنا صغير كبير، نوع الغسل، تنظيف سريع صغير. كل واحدة لها طريقة يعني. طبعا أنا ايش اخترت الغسيل السريع لأنه ما في وساخة. وهنا عدد الدورات. طيب عدد الدورات ايش استفيد منها؟ عشان تشيل ريحة التايد من اللبس، يعني عدد الشطفات مرة مرتين ثلاثة. شايفين هذه التشطيف مرة مرتين ثلاثة، وهو أفضل حتى يشيل لك الكهرباء الاستاتيكية. طيب هنا عدد دورات اللي هنا هذه والله أنا ما أعرفها. وهذا الزمن، وهذا وقت المدة اللي تحتاجها. طبعا خلاص شغل وانسى روح. لا اصبر، خلونا نعدل درجة الحرارة. خلينا نخليها 60 ولا 90 درجة مئوية. خلاص كفاية عليه كذا، أو 90 كذا على طول. تطلعه تصفطه بالدولاب على طول. وهذه بكل اختصار الغسالة الفول اوتوماتيك 100%. الحين بدأت تشتغل. شايفين؟ ولا تنسون تشتركون بالقناة لأن فيه يعني مراجعات أجهزة كثير راح تفيدكم بحياتكم. ويعطيكم العافية.